عائلة ملتزمة محترمة، على قولتهن حكايتنا احنا الماشية فوق المواصفات. تعالوا شوفوا شو مخلفة على الدنيا السلام. ليش اخترت تكون امرأة ملتزمة؟ هلا أنا بس بدي أقول شيء، أنه أنا من عائلة ملتزمة دينيا. أنا بس بدي أوضح شيء، أنه نحن يمكن حالة خاصة بهيدا الموضوع، بس أنا يعني أنه لو بدي أعمل operations ولو بده يصير تغيير، بس أنا أفكاري نفسها ما رح تتغير. فأنا الحمد لله أنا مقتنعة أكيد أن يكون أنثى ملتزمة لرب العالمين. والله يا بعد عمك شغلتك هاي تدوخ، بعد عمك مدري بعد عمك، انت شغلتك مثل الشغلة الإسلامية، مثلها كلش. عائلة ملتزمة محترمة، على قولتهن.